سلام تنا يبلنا كورات تملكتي تلفزيون تراي إنه هنا الساعة تزحرنا يوم ديناتات بيزنس هنا قريبنا لنا نمكت لكم عديمة فلما نايزيناتات بيزنس سبونسر زخونة ريل استيت هورن أفريقيا ملالي ملأختله نص تخطيط لهن ولاس محبر أكسيون كونستراكشن نقدن إندسترين هورن أفريقيا منكو عند بعلدة تبصحكم مبصحنا يبل عبكتما مقالن نابرا بزمتشو عين بوتا مابكباب الدعرم نابايتي منور نقدن زوعل بعل 15 دبر هنس آن مسرح إنه هنس أتجميرهم بعسرت حمشتا مئتاوي قدمه كفل تراي هزا عدقهم أماراتي حيل إلكتريك جنراترز تقت أمدلهم أتأماماني مايكر سمدريم باركينج مخاين حملواي بوتاتات زمالهم زمناوي نابرازن برلهم أبايتي هورن أفريقيا وننهم مس بانكو وقاقن وعلب بمئسار 400 عاوير 500 بلقح ترخب لسرعتون أما تشاتشونا لنا بفلاين دياسبورا أبكنداخم زمناوي أبايت منور نقدن بتصفات سريحنا تقاطعهم زودو غزاوتي كنركبكمينا بمخنيات بعلدت 10 من كايس لزقبرنا نزع الدل تتقاملهم محبر أكسيون كونستراكشن نقدن إندسترين هورن أفريقيا سبونسر زيناتات بيزنس خونه ريسيت هورن أفريقيا همسكنا بزرزرنا نابز حزني عم زيناتات كسجر حبرت سب كاب وان بزريوم زلو طلب على بعدي استفلاليو قدتات بمقرب نبركت زبلو مناسي عدل سراح كم زفدرو اب مشات على بعد استوافرو نقادو كتما مقله تزاريبهم جنت كحساس زراريباتهم الله قناة الري مس مخانو أب مأخلات مشت على بعدي كاب زخون أوان إن كان هابان زرعي اللقات أمي مرأي لمديوم مرعون مرعتن بعلم مريض أميام إذا إحنا خاني حموتنا نقبر زلنا نعقمنا مالتها عايز عدة زلنا حموت قابي حز جزينا إننا نتمكت جزينا يزي بقى نعمت بعل سنة زخونة حدش خداون تجيرها تورعها ناي بهلنا زي بهلنا مالتي زي شدشتي حمساي جزئية أبز حز أوان حبرت سب أبز كيدم زلو محبراون هايمانتون مستقابرات طلب على بعدي كم زوسخة أبتعوديز توافرو نقادو كتما مقالة يزاربو خلان حاشانا بتعمي يزدع مقللو بتعمي يتدلي خوين للو مالت زيريا إلكا تلفع عديلكا يركزي وزامي بحال زي قوزي للو تريا للقي مالتي وزامي البحال كزي وزامزي قفحات كندتنايك أدم يكونن لالو مقفحيو بحلاون زمناوني اللي أنا نحزو ننتاي قفح للوسد بحلاو زمناوي لا نحزو بحلاوي لا ليلقا سألي منكنا ولدنا سلالخون بحلاوي لا نحزو مالتي هذه بدس لك نقر مالتي ما بزحتي تلفنا بزورياني تخراتو أمني على وعدي ماردا بتنا ولدنا زنا قدم تزخون لنا دستاني ماردا يفوتوا أيه نا بهامتان سر حلن خذ دسي لبلن حزبون هامتاتي تجميرني ترسيعهم زنبرو تنتاوي عن طبب ولدي أبز حز وان باستفالالي قدتات تساريهم نعماوي اللي قربو كم زلو دما اتهم نقادو يقلصو نانفتاتنا انا ولدنا يقدم زاز يعني زعما اخر زي التريال لخي ملقم توهيلي صواع نيرو كذا العمنت زيا نتاتنا زيا تككلنيا لخدنا انا ولدنا عدنا زيا وش ما اخذ ما اخلا زرا ملقوم توهيلو يقمت بري يجن بوعلي حدا سرح زي مالتي ازي تاجرهم زي قالت تصريحه بسلس خم نخيد زرار توهيلي صواع حدش نقر لي قال يبلا كاوت شماني يخون سفايت الافي تحفرنا غير كبع الخطوط ديزاين مر لعد عبيتيو لمنجستم لكل ነገር ይበቃ ለትግራይ ከሆነ ለኢትዮጵያ ሙሉ ክንዴ ዋጋው ፈዝው ዋጋ አስተፋላለዩ በደረጃዩ حزز زي في اللي بلا ነገር حدش ديزاينيو كاو خاصفحات نيو ولا مننون قنجو طلتيو حساب 10 شوعه 10 شمون خاوي وصح كومبليت تسريح قال مالتي زيون كم خاوي اسرا قال يوصح زيون استفالالي ديزاين زبلو كاو زونسون انتربلو انتن زغبرلو نيشتي قنس زبلو حبرت سب أبي بحلاو طببن أكدنا تخرت مقبارو أبي معك أبحلنا العقدال لو زبرو اتمنا قادو نبوزحات منعسي عدل سرح كنز فتقرون يحبرون انزي خزي تطلفوه شو عتل طلفوه لو شو منتل طلفوه لو ني ايدهم طري نزا طلف بيتش مسك 10 لخدالو كان شمانه لا دا على بعد لا نقديه كان نقديه لا سفاي كان سفاي لا طلاف تبصحلا 5 سنه تسناقدلا تطقمت خلنا لأنك كودوا يمسي دحرو زي ميطوا خوينو حدا نقدي بتشا لي شتا
ሳደሞ ውሕዳት እየን ናተኸራያ እየን ንኸዳ እንጀር ዝበሃልኒ ሕጂ ዝመፀ መብዛሕትኡ ወጣትና ወይ መብዛሕትኡ ደቂ ኣንስትዮ ታሪኽ እዮ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ዘሎ ናብ ስንጀር ዝጎይ ካብ ናይ ወፃኢ ሓበሬታ እንትንርኢ ድማ ቻይና ብምምሕዳር ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ዝተነበረላ ልዑል ታሪፍ ብምፅዋር ኣብ 2025 ዓመተ ፈረንጂ ዝለዓለ ኣፈፃፅማ ንግዲ ወፃኢ ከም ዘመዝገበትን ልዑል ዓቕሚ ምፅዋር ከም ዘማዕበለትን ኣፍሊጣ ኣላ። ገብረ እግዚአብሔር ሃይሉ ዋዲዶ ዛይር ተስፋይ ክተቕርቦ እያ። The value of goods and services it sold abroad compared to that of its imports reached a staggering 1. ቻይና በአሜሪካ ዝተነበረላ ልዑል ታሪፍ ንምፅዋር ፍርያታ ካብ አሜሪካ ወፃኢ ናብ ዝኾነ ሃገራት ብምልኣኽ ልዕሊ 1.2 ትሪልዮን ዶላር ዕቤት ንግዲ ከም ዘመዝገበት ሚኒስትር ንግዲ ተሃገር ገሊጹ ምህርቲ ውሽጢ ዓዲ ምጥቃም ምስ ጎረባብቲ ሃገራት ዝምድናታት ንግዲ ምጥንኻርን ዓቕሚ ዓደግቲ ዝምጥን ምህርትታት ምፍራይን ጽዕንቶ ታሪፍ አሜሪካን ምፅዋር ተጠቐመትሎም መማረፅታት ምዃኖም ዝሓበረት ቻይና ብደረጃ ኢኮኖሚ ዘመዝገበቱ ዕቤት ዝነኣድ ምዃኑ ጠቒሳ ምስ ኣፈጻጽማ ሕሉፍ ዓመትን ትነጻጸር ኣብ ንግዲ ወፃኢ 20 ሚታዊ ዕቤት ከም ዘመዝገበት ዘፍለጠት ቻይና ኣብ 2026 ኣቋጽራ ጎርጎሮሳውያን ዕዳጋታት ብምስፋሕን ዘመናውነት ብምውሳኽን ኣብ ንግዲ ዓለም ዘለዋ ብጽሒት ከም ትውስኽ ገሊጻ ቻይና ንተኸታተልቲ 3 ዓመታት ኣብ ዓለምና ታዛ ዓበየት ለኣኺት መኻይን ከም ዝኾነት ዘረጋገጸ ቴሌቪዥን CNN ዕዳጋታት ደቡብ ምብራቕ ኤዥያ ደቡብ ኣሜሪካን ኣፍሪካን መዕረፍ ምህርትታት ቻይና ኮይነን ምህላወን ይጠቅስ ብምምሕዳር ዶናልድ ትራምፕ ዝወፀ ፖሊሲ ታሪፍ ኣብ ዕቤት ቁጠባን ሰደድ ምህርቲ ቻይናን ልዑል ጽልዋ ክህልዎ ተጽቢት አሜሪካን ካልኦት ሰሙያ ቁጠባን መንባሩ ዘዘኻኸረ CNN ብግብሪ ዝተረእየ ግና ንኣሜሪካ በሊጻ ከም ዝተረኸበት ይመላኽት ኣብ መንጎ ሰደድን ኣታውን ንግዲ ቻይና ዘሎ ሚዛን ናብ ቻይና ዘዛዘወን ዕቤት ንግዲ ተሃገር ዘተኣማምን ደረጃ ሒዙ ምህላውን ዝገለጸ ተንታን ቁጠባ ቴሌቪዥን ብሉምበርግ ጋይ ጆንሰን ንግዲ ወፃኢ ቻይና ኣብ ወርቅን ሓጺንን ጥራሕ ጽግዕተኛ ዘይምዃኑ የብርህ clear that they do not want their market to rise too quickly. The stock market to rise too quickly. So they've raised the margin number from 80% to 100%, which بدرجة عالم بتصحيح كبرات معدنات حاسي تنكفى وحتن يوسخ مهلاون نزقت العامة ون مس بتصحيح عداقة ندادي كميات أنزخ الودر يعب مهلاو تقاسة أتتنتاني أمريكا مسعبيت تشاينا تنتات أرقنا أب درجة مقناس مهلاو يبره تشاينا أبوشت 3 عامتات بتصحيحتو زلامة مفرينتن أب عداقة عالم رخيباتو زلا بتصحيحتن بأمريكا تتحيزو زنح درجة يلوت مهلاو زملاخت مخانون ጆቸዌሌ ጸብጺቡሎም በመምሕዳር ዶናልድ ትራምፕ ተነበረላ ልዑል ታሪፍ ብምጽዋር ዘመዝገበቱ ዕቤት እውን ዓቕሚ ምጽዋራ ዘረጋግጽ ምዃኑ እዩ ዝገልጽ ኣብ መወዳእታ ዝርዝር ሸርፎ ወጻኢ ዘርኢ ሰደቓይና አንጊድናኩም ክንሰናበት ሩግዘ